من بعد هذا المشهد ديال Antigone و Hémon، Ismène غادي تدخل كتجري وكتقلب على اونتيغون باش انها par le biais d'arguments affectifs، Ismène supplie et raisonne sa sœur pour qu'elle renonce à son projet. خلات وعن طريق دابا حجج اللي هما متعلقين بالعاطفه، فكتحاول ترغبها وكتحاول تعقلها باش انها تراجع على القرار. لكن Antigone lui révèle qu'elle a déjà accompli son acte. ف Antigone كتقول ليها انا راني déjà مشيت دفنت الاخ ديالي. Donc هي اونتيغون كان كيسحاب لها مازال ما طبقاتش الفعل، لكن في هاد la scène كتقول لها انا طبقت، وكتخرج و Ismène كتخرج موراها وهي كتصرخ ايضا. بعض les arguments affectifs اللي قدمتهم Ismène، مثلا nous sommes tous là autour de toi، كتقول ليها حنا كاملين حولك، Hémon، la nourrice، moi، ta sœur و Douce، ta chienne. كتقولها حنا رانا ديما معاك، nous t'aimons، كنبغيوك بزاف، nous avons besoin de toi، حنا محتاجين ليك. Bien sûr كدير هاد les arguments affectifs باش انها تخليها تراجع على القرار، لكن كان اللي كان، صافي دفنات الاخ ديالها. Bien sûr هنا كنقصد المرة الاولى.